السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. مرحبا بكم من جديد وفي تمرين جديد. هاد المرة غيكون التمرين الأول الخاص بالكونطابيلتي جينيرال بالفقرة ديال لو بيلون. دونك غنخدمو لو بيلون، غنفهمو شنو هو لو بيلون، نخدمو التمرين الأول. غتكون عندنا سلسلة ديال التمارين ديال لو بيلون من الأسهل إلى الأصعب، غنمشيو بالتدريج، ما تمشيوش بعيد، نتوما راجعين باش نخدمو هاد التمرين. اهلا بكم من جديد. باش يمكن لينا نبداو لو بيلون، اصلا حنا كنخدمو تمارين الكور نتوما كتعرفوه، وكنديرو البراتيك. دابا حنا كنخدمو البراتيك، ما فيها باس باش نخدمو البراتيك نديرو واحد المراجعة لشنا هو المفهوم ديال البيلون. دونك البيلون كيتكون من لي ريسورس اي لي زومبلوا، يعني لاكتيف والباسيف. دونك شنا هما لي ريسورس؟ هما ce sont les possibilités financières dont dispose le créateur de l'entreprise pour financer son entreprise. دونك هما الامكانيات الماديه او الماليه اللي كتخلي المول لونتربريز انه يسير ماديا لونتربريز ديالو. On constate que ces ressources sont de deux familles. شنو هما؟ Il y a une ressource interne يعني داخلي. exemple le capital qu'on qualifie de capital propre، يعني capital ديالي هو une ressource interne. و il y a une ressource externe يعني خارجية، موارد خارجية كتجيني من على برا، بحالاش؟ بحال لي زومبران qu'on qualifie de dette. يعني شنو بغا يقولوا لنا؟ هاد لي ريسورس يعني المنابع ديالي، او منين كنجيب داكشي باش غنسير انا هذيك لونتربريز، كيتكون من جوج ديال الحوايج. يا اما كنجيب انا المال ديالي الخاص وهذا كيتسمى ريسورس انترن، او كنجيب مال من عند لي زيتابليسمون دو كريدي اللي هما لي بانك، جو سي با، مثلا لي سوبفونسيون ديال الدوله، ما الى ذلك. هادو كيتسماو دي ريسورس اكسترن، يعني كنجيبهم من على برا، ماشي ديولي كنخدم بهم، يعني هما دي ديت. دي ديت هما كيف كنقولوا حنا بالعاميه ديالنا، الكلمه المتداوله هما الكريديات عليا. نمشيو لومبلوا. شنو هو لومبلوا؟ سو سون لي زيتيليزاسيون ايكونوميك دي ريسورس. فوالا، دونك عندي دي ريسورس، فين غنستهلك دوك لي ريسورس، فين غادي نخدم دوك لي ريسورس، دوك الفلوس اللي جبت شنو غندير بهم. دونك نمشيو ديريكتومون، قالك on constate qu'on peut distinguer deux types d'emplois. شنو هما؟ des emplois dans des biens durables، يعني كيكونوا عندك دي بيان اللي مده طويله كتشريهم باش تستعملهم لمده طويله، بحالاش؟ بحال الماتيريال، لي ماشين، فون كوميرسيال. دونك فون كوميرسيال لوكال، ديك الهونغار ولا داك البلاصه فين غندير انا لونتربريز، لوكال ديال لونتربريز. دونك هادو كيتسموا دي بيان دورابل. ما غنشريش انا مثلا واحد المحل او واحد البلاصه باش ندير فيها لونتربريز ديالي باش نخدم بها 6 شهور ولا 7 شهور. دونك كتكون دورابل. دونك هادو دي بيان دورابل. وكاينين دي بيان اللي هما سيركولون، يعني كيبقاو دائما داخلين خارجين. شكون هما ستوك، المارشانديز، الكليون كنتسالو كيخلصني وما الى ذلك، ولا بنك. دونك هنا هادو ما كيتعداوش واحد المده اللي هي ديال عام. دونك هادشي اللي عندي بالنسبه، فهمنا شنو هو الغسوق، شنو هو لومبلوا. غنمشيو نطبقوا هادشي في تمرين سهل بداو به كبدايه. الوغ التمرين شنو كيقول؟
التمرين هو هذا. عندي 5 ديال التمارين غنبداو بها من الاسهل الى الاصعب كيف ما كتقول. سو فيشي comprend 5 exercices allant du plus facile au plus difficile. Ce fichier est téléchargeable bien sûr. غنخليه لكم باش تيليشارجيوه. نبداو l'exercice numéro 1 اللي هو notion d'emploi et de ressources. شنو كنعنيو بلامبلوا et les ressources وكيفاش نخدموهم. دونك نمشيو l'exercice الاول هو هذا. شنو قالوا لنا 19/3/2013 Monsieur Ahmed crée l'entreprise Beta. Il décide de lui affecter une somme de 100 000 dirhams. هو بغى affecter واحد 100 000 dirhams qu'il dépose au compte bancaire يعني de l'entreprise. دار compte ديال l'entreprise وحط فيه 100 000 dirhams. Et un mobilier de bureau d'une valeur de 20 000 dirhams. Un matériel de transport d'une valeur de 80 000 dirhams et un local d'un montant de 150 000 dirhams. Donc, هادشي اللي عنده. شنو قال لنا السؤال الأول؟ Travail à faire, déterminer le capital de l'entreprise. بيتا. Donc, نمشيو للسؤال الأول كيفاش غنخدموه. القاعدة شنو كتقول لي؟ القاعدة كتقول لي أن الكابيتال هو ديسبونيبيليتي يعني داكشي اللي عندي ديسبونيبل. يعني الفلوس اللي دايره في لا بنك في لا كاس ما الى ذلك زائد لي بيان يعني الماتيريال ديالي الموين ترونسبور لوكال ما الى ذلك زائد لي كريونس الناس اللي كنتسالوهم ناقص لي دات يعني كنجمع كلشي اللي ديالي يعني داكشي اللي شاري زائد فلوس اللي كاينه في لا كاس اللي كاينه في لا بنك دي كليون كنتسالهم فلوس غيخلصوني دونك تا هما كنحسبهم وكنقص لي دات كاع الكريديات اللي عليا كنحيدهم. دونك ديسبونيبيليتي شنو ديسبونيبيليتي هنا؟ عندي 100 000 درهم ديال لا بنك. دونك 100 000 درهم ديال لا بنك زائد شنو عندي عاوتاني لي بيان. شنو عندي في لي بيان؟ عندي ان موبيلي دو بيرو d'une valeur de 20 000 dirhams وعندي un local de 150. Donc 20 000 ou 150 plus 20 000 plus 150 000 plus شنو عاوتاني عندي matériel de transport ديال 80 000 dirhams. 80 000 dirhams. Les créances ما عنديش. موا لي ديت تما ما عنديش ما عاطينيش ما كيتسالني حتى واحد دونك زيرو. هادي هي القاعده ديالي. دونك اش كيساوي هادشي؟ كناخد الكالكول ديالي وكنحسب. دونك 100 000 plus 20 000 plus 150 000 plus 80 000 شحال كتعطيني 350 000. دونك كابيتال هو 350 000. فوالا دونك هذا هو لو كابيتال ديالي. دونك كنتمنى انكم تكونوا تيليشارجيتو الفيشي اللي مخليكم وتخدموه بوحدكم عاد ترجعوا للشرح. نمشيو دابا نشوفوا l'exercice. نشوفوا السؤال الثاني عفوا. نشوفوا السؤال الثاني. classer dans un tableau les emplois et les ressources de l'entreprise bêta. فوالا كلاسي. وشنو غنكلاسي؟ غنكلاسي داكشي ديالي. شنو عندي؟ لي زومبلوا. قلنا لي زومبلوا هما فين انا حطيت الفلوس. شنو عندي؟ عندي ان موبيلي دو بيرو. دونك موبيلي دو بيرو. عندي شنو ماتيريال دو ترونسبور كنجيبو تا هو. وعندي ان لوكال مثلا نسميها باتيمون مثلا. راه كلشي كاين في بلان كونطابل. الا رجعتو للبلان كونطابل غتلقاوه. فوالا رجعتو للبلان كونطابل غتلقاوه.
دونك نسميوها باتيمون. دونك هادو هما لي زومبلوا اللي عندي، وعندي عاوتاني لا بنك. دونك كنجي كندير لا بنك. فوالا كنحط لي مونطون. موبيلي البيرو شحال قالوا لي 20000 درهم. ماتيريال دو ترونسبور 80000 درهم. باتيمون 150000 درهم. ولا بنك شحال حط فيها 100000 درهم. هنا غادي نجيو نديرو كابيتال سوسيال، راه كاين في لا كلاس 1 كابيتال. شحال كابيتال هو 350000. فوالا دونك هادشي هما. حطيت لي غوسورس، عندي الكابيتال ديالي هو اللي لقيتو شحال كيساوي، وحطيت لي زومبلوا فين تخسر داك الكابيتال. تخسر في موبيلي دو بيرو وماتيريال دو ترونسبور وباتيمون، وحطيت الباقي اللي هي 100000 في لا بنك. السؤال الاخير شنو كيقول لي؟ ايتابليغ لو بيلون دو ديبار دو لونتربريز بيتا، يعني لو بيلون عادي ديال الديبار. عنده راس المال شرا به، حط ليا لو بيلون ديالي. فوالا كنجيو تمرين خفيف غير باش نفهمو المغزى. دونك كنجي كابيتو بروبر باش نفهمو البيلون. البيلون دائما في الفينونسمون بيرمانون شنو كيكون عندي؟ كتكون عندي لا كلاس 1 ديال بلون كونطابل. كنمشي اي حاجه ملي كنبدا نقرا المعطيات، اي حاجه في الكلاس 1 كنحطها في الفينونسمون بيرمانون. هنا اي حاجه في لا كلاس 2 كنحطها في لاكتيف ايموبيليزي، واي حاجه في الكلاس 3 كنحطها في لاكتيف سيركولون اور تريزوروري، واي حاجه في الكلاس 4 كنحطها في الباسيف سيركولون. يعني كنقرا المعطيات، هذا فورنيسور، هذا كليون، المونطون ديالو كنمشي للبلان كونطابل، كنحل البلان كونطابل كليون فين كاين في كلاس 3 دونك كنحطو في لاكتيف سيركولون. ماتيريال دو ترونسبور كنمشي كنحل البلان كونطابل كاين في لاكتيف ايموبيليزي، كنمشي نحطو في لاكتيف ايموبيليزي. في الكلاس 2 كنحطو في لاكتيف ايموبيليزي. متفقين؟ دونك قلنا كلاس 1 في الفينونسمون بيرمانون، 2 في لاكتيف ايموبيليزي، 3 في لاكتيف سيركولون، 4 في الباسيف سيركولون، 5 1 يعني 5 وحده 1. فاش كنمشي لكلاس 5 كنلقى 5 1 شي حاجه، هذاك تريزوروري اكتيف. 5 5 شي حاجه تريزوروري باسيف. دونك سهل، ترو فاسيل نقرا شنا هو ديك الحاجه، نمشي نحل ليا البلان كونطابل بشويه عليا، نحل عليا البيلون فيه 5 ديال لي كلاس، الاول والثاني والثالث والرابع والخامس. كنمشي كنقلب في هادو، الا ما كنتش انا فاهم، ما كنتش عارف باللي راه هذا كيدوي، هاد المعطى كيدوي على الغوسورس، او هاد المعطى كيدوي على الباسيف ولا لاكتيف، الا ما كنتش فاهم كان خصني نقلب البلان كونطابل كامل، وهادشي صعيب عليا. دونك خصني نرجع للكور ديالي ونفهم، ملي نكون كنقرا نعرف واش باسيف ولا اكتيف. الا كان باسيف كنقلب في الكلاس 1 والكلاس 4، وإلا كان اكتيف كنقلب في الكلاس 2 والكلاس 3. من بعد غتولي تعرف واش هذا في الكلاس 1 ولا 2 ولا 3 ولا 4. اون فوا تسمع او تقرا المعطى غتعرفوا في اين كلاس بوحدك. هادشي مع المزاوله ديال التمارين ومع الوقت. دابا انت يلاه بادي، يلاه قلتي بسم الله، عرف شنو هو الباسيف، عرف شنو هو الاكتيف. نقرا هذا باسيف كلاس 1 4 et 5 5، actif classe 2 3 et 5 1. متفقين؟ نطبقوا هادشي. هاد السيد عنده كابيتال، هاد السيد عنده كابيتال، دونك كابيتال
ressources ياك منبع جاوني منه الفلوس، يعني الكلاس 1 وال4 وال5 5. ولكن انا كنعرف ان الكابيتال في الكلاس 1. دونك ها هو كابيتال، كنجي للبلان كونطابل كنحلو، ها هو كابيتال في الكلاس 1 هو الاول كاين، ها هو كنهزو كنحطو في البيلون ديالي بشويه عليه، كنهزو كنحطو في البيلون ديالي، كنجينا ها هو كابيتال بروبر، كنجي كابيتال سوسيال، كنحط هنا شحال لقينا 350,000. مزيان، كنمشي هاد السيد هاد 350,000 اشنو دار بها؟ افيكتا واحد لاصوم ديال 100,000 درهم فين؟ في لا بنك. دونك كنجي لا بنك فين كاينه؟ كاينه في الكلاس 5 ديسپونيبيليتي، كنمشي نقلب في الكلاس 5، انا غنلقاها في الكلاس 5. هاهي ها هي لا بنك 5141. دونك فين كاينه؟ ها هو شوف معايا فين كاينه، كاينه في تريزوروري اكتيف. دونك كنجي للبيلون ديالي وكنمشي لتريزوروري اكتيف، ها هي، وكنحط لا بنك. شحال لا الصوم؟ هو 100,000. مزيان، نزيدو نشوفو عاوتاني شنو عندو هاد السيد. ان موبيليو دو بيرو، يعني خدا واحد موبيليو دو بيرو، كنمشي حتى نقلب عليها بشويه بشويه غنبدا نفهم. موبيليو دو بيرو غنلقاها في كلاس 2، ياك حتى هي امبلوا، دونك كاينه في كلاس 2. غنبدا نعرف اون فوا نقرا نبدا نعرف اش من كلاس. المهم دابا بشويه بشويه عندنا كنمشي امبلوا، غنقلب في الكلاس 2 ولا الكلاس 3 ولا الكلاس 5 في غير لا بونك ولا كاس. من هنا نقولها لك بالنسبه للبيلون ديالك انت يلا بادي في غير لا بونك ولا كاس. ما سمعتيش لا بونك ولا كاس ما تقلبش في الكلاس 5، غتقلب غير في الكلاس 2 و 3. دونك موبيلي دو بيرو غنمشي للكلاس 2 نبدا به. ها الكلاس 2 ديالي نمشي نبدا به، ها هو الكلاس 2 كيبدا من هنا. ها هي ايموبيليزاسيون اون نون فالور، هادشي راه نتوما شرحوا لكم الاستاذ ديالكم فهمتوه. ايموبيليزاسيون انكوربوريل غير ملموسه، انا عندي موبيلي دو بيرو شي حاجه ملموسه، يعني ايموبيليزاسيون كوربوريل. كنجي كنقلب عليها موبيلي دو بيرو، موبيلي دو بيرو بشويه عليها، ها هي موبيليو دو بيرو. فين كاين؟ كاين في الكلاس 2 في ايموبيليزاسيون كوربوريل موبيلي دو بيرو. كنجي البيلون ديالي كنحط عندي موبيلي دو بيرو. دونك بعدا نقلبو واش هو اللي قبل ولا ماتيريال دو ترونسبور اللي قبل. ماتيريال دو ترونسبور هو اللي قبل. دونك كنمشي داكشي على حساب البلان كونطابل ديالي. شكون هو الاول؟ هو ماتيريال دو ترونسبور. دونك كنجي كنحط ماتيريال دو ترونسبور. عاوتاني شنو عندي؟ عندي موبيلي دو بيرو، ياك كنجي كنحطها حتى هي موبيلي دو بيرو. داكشي غادي على حساب البلان كونطابل شنو عاطيني. شنو عندي عاوتاني؟ عندي اللوكال باتيمون. دونك باتيمون كنجي البلان كونطابل كنقلب باتيمون غنلقاها قبال منهم هما بجوج. دونك ها هي باتيمون، حنا خديناها استعملناها كباتيمون. دونك غنجي ناخد هاد الباتيمون هادي ونجي نديرها هي الاولى، غناخد هاد الجوج ونهبطهم لتحت. وهنا ندير باتيمون. فوالا دابا كنجي كنحط لي مونطون ديالي. لاحظوا معايا هنا في الاخر، دابا هنا راه باقي البيلون ديالي ما بقاتش، لان كيف كتعرفوا ان خص يكونوا لي طوطو يكونوا ايغو، يعني قد التوتال ديال الباسيف قد التوتال ديال لاكتيف. انا عندي الباسيف التوتال ديالو هو 350,000، هنا عندي غير 100,000. دونك كنجي للبيلون باتيمون شحال قالوا لي؟ 150,000. ماتيريال دو ترونسبور شحال قالوا لي؟
قالوا لي 80,000. وموبيلي دو بيرو شحال قالوا لي 20,000. دونك ها نتوما لاحظوا معايا ان دابا ولاو لي طوطو ايكو، اذا البيلون عندي صحيح، ما عندي ما نقول. فاهمين؟ دونك كيف قلنا خصني نقرا لوبيراسيون نعرفها واش باسيف ولا اكتيف. ديك الساعه كنمشي نقلب بلون كونطابل ديالي نشوفها واش الا كانت باسيف كلاس 1 اي 4 اي 5 5، اكتيف كلاس 2 3 اي 5 1. نقلب الا ما كانش عندي القدره انني نعرف واش دوغابل ولا سيركولون كيف شفنا قبيله، واش داك لاكتيف واش داك ليموبيليزاسيون اللي خديت او داك الباسي داك لاكتيف عفوا واش دوغابل ولا غير سيركولون. ديك الساعه نقلب الكلاس 2 و 3. الا كانت عندي القدره انني نعرفو دوغابل راه في الكلاس 2، ما نسمع لوكال ماتيريال دو ترونسبور موبيلي دو بيرو يعني غنخدم بها مده طويله، شي حاجه غنخدم بها مده طويله راه كنمشي لكلاس 2 ديريكتومون. شي حاجه اللي فيها ستوك الكليان الكريديات داكشي خفيف 6 شهور كذا مده ديالو صغيره كلاس 3. هنا باش كنبدا نفرق هادشي غتعرفوه مع المده بشويه عليكم بشويه عليكم. نفس الامر في الباسيف، الا كان الباسيف كان الكريدي دوك لي دات عليا مده طويله راه كنمشي لكلاس 1. وإلا كانت فورنيسور كيتسالني خصني نخلصو على 3 موا ولا خصني نخلصو على 2 موا كنمشي لكلاس 4. فاهمين؟ دونك نتمنى انا الشرح ديالي يكون واضح مفهوم. حنا خدينا تمرين بسيط، عارف ان الاغلبيه التمرين غيجي ساهل وسهل بزاف. حنا كنحاولوا اننا نخدموا مع جميع المستويات. كاين الناس اللي هادشي عندهم بحال الضحك كيف كنقولوا ساهل، وكاين الناس غيلقاو صعوبه في هاد ليكزارسيس غيلقاو صعوبه. حنا هادوك الناس اللي كنقلبوا عليهم اللي غيلقاو صعوبه في هاد ليكزارسيس يفهموه ويعاودوه يفهموه، وحنا غاديين درجه بدرجه. كيف العاده الا ما فهمتوش شي حاجه خليو ليا كومونتير او تواصلوا معايا عبر لي كونت اللي كتظهر امامكم. الى تمرين اخر استودعكم الله في امان الله. السلام عليكم.